والله تحضرني الآن قصيدة بتكريت قريتها. ما شاء الله، بك البركة، بطل. بصراحة كان الموقف ما أعرف شلون موقف، كانوا شهداء سبايكر خلفي. رحمة الله عليهم. وعقلهم قدامي. وين القاعدين نفسهم القتل. اي طبعا. مرات الشاعر يحتاج ينزل بالمستوى الى الناس على اللي نعم اللي اساءت. بالضبط، اللي نعم ما فكرت بالشعر بقدر ما فكرت انه اطلع ضيم قلبي، وذول الشهداء اريدهم يقولون اي والله زين سويت. بارك الله بك، بارك الله بك. وقلت لهم اسولف على الشرف والغيرة والزود، الما عنده هذا خي سد ثاني، القعد واخته بحضن شيشاني خيقوم، لو بقروني الورق ما اقرا اني. الله. الكسر قلبي، القعد واخته بحضن شيشاني خيقوم، لو بقروني الورق ما اقرا اني. الكسر قلبي، الكسر قلبي بناته يحبني البيت، وخفت لا ينسلب والقى عماني، ولمن قلت لحمي قاعد قال ايش بيك يا عم احنا بناته وما حماني. الله الله. شو الكسر قلبي بناته يحبني البيت، وخفت لا ينسلب والقى عماني، ولمن قلت لحمي قاعد قال ايش بيك يا عم احنا بناته وما حماني. شواربكم علي كل شارب شراع، وعلى ابن سعود يغرق باستكانه. الله الله. شواربكم شواربكم علي كل شارب شراع، على ابن سعود يغرق باستكانه، وشرفكم ينتفض من يدخل الجيش، ولمن داعش دخل نام بمكانه. اغم هيك زلم غيرتها كاشان، تحب تنداس تسمن بالاهانه. وعليكم جاي داعش مدري نخاس، حسب نسوانكم ما تسوى عانه. الله. عليكم جاي داعش مدري نخاس، حسب نسوانكم ما تسوى عانه، ويروحن للجريد، يروحن للجريد ويردن بقال، ولا بيهن رحم فارغ اجانه. واقول لك هذا محتل، اقول لك هذا محتل، فاتح تقول صدق فاتح طلع لكم حضانه، ولك كل هالصلافه بعينك منين؟ يروحن للجرد ويردن. والله هذول قاموا بهاي الجريمة واشتركوا يستاهلون اكثر من هذا. زين اللي لزموا اخوتهم وقتلوا. اي والله. نعم. ياخذوا لي عقل، ياخذوا لي شريف عراقي عايف اهله ميتين من الجوع، ويجرونه قبال المنصة. أيوة. يعني ولك كل هالصلافه بعينك منين؟ واحنا الكون يحكي بمستحانه، وخشم عزة نفسنا من الله مرفوع، وتعب قد ما صعد للشم هوانه. الله. وحدرنا القاع تسحق طول اللي يدوس، إذا ما صار راسه بمستوانه. وإذا بالجو غريبة تفوت الطيور، تعرق مستحى وتمطر سمانه. الله. وبطن بيتك جناسي وغربة مدخوم، ولا حس بيك تشعر بالإهانة. شجان اشلع زلم، زلم زارعهم سياج. الله. ونبتهم دنك لسياجه كانه. الله. كفو كفو والله كفو. شجان اشلع زلم زارعهم سياج، ونبتهم دنك لسياجه كانه. ولك مو ظل وجه ديرتنا ينشاف، بعد ما شيل خردل من مكانه. زلم يسوون راسك صاروا رماد، وقطع سود ونعم ترصد قرانه، ولم بيهم فحم وبكل فرع عيد، وشم بظهورهم طعنة خيانة. الله. تسلم ابو عباس. ألم بيهم، احسنتم، ألم بيهم فحم وبكل فرع عيد، وشم بظهورهم طعنة خيانة. يلي مكشف عورتك خلني غطيك، شجاك تريد بس تلفق غطاني. تتر هذا الحشد صورته للناس، وتصيح الغوث هولاك الغزانة، وتطلع لهم بنات مزور قمتون، وسوالف تشتعل ظلت ورانه. نغطي جلود مو نجلد اجيناك. عافيه، كفو. نغط جلود. فعلا فعلا. مو نجلد اجيناك. تسلم ابو عباس. نغط جلود مو نجلد اجيناك، ونطفت تشتعل نار بدمانه. فقهنا بيا وقت جالد لنسوان. لا والله. فقهنا بيا وقت جالد لنسوان. الشمر عمكم سباكم لو سبانه. عافيه. ونبل من بينا حرق طفل الله مذبوح، وكتف من بي اثر للخيزرانه. الله. ومنو الوارث ثقافة حرق البيوت؟ منو الوارث ثقافة حرق البيوت؟ قبل جدك حرق، مو جدي انا. قبل جدكم حرق، مو جدي انا. الله، احسنت احسنت احسنت, أحسنت. تسلم يا كبير، يا رائع، يا مبدع. نائل المظفر يكفي. الله يحفظك.